الزول مرحبا يسوان، ان شاء الله بخير وكي تدام. وكاع ديك تبنا كثورة ونديني ياسيا منوان مرحبا يسوان غير كولا كويزين. ان شاء الله بخير وكي تلام. دونك تعجبوا لي كومونتير نواني وكنزل اسكي يتسلم على خاطري. الزيا الزول فلام الزول يا سيما ميرا بونسوار كولا بونسوار ميرا يا سيما نوان يا سيما يكتب كذا يدي تنزيهن ونديني غا ثاني مير تمقراتا في لي زونكوراجمون نوان صحيتو عطس طس نجمة عرب سلامين ما مدام الزول روتين فام كابيل اباري الزول يا سيما يا سيما ثقلت نظام فزيا ثم حل قلت كاع اختي تطرب يا فزيا دونك نديني الزول مرحبا يسم غوري. روتين فام كابيل اباري جي بارطاجي سور ما شين صحيت صحيت تص روتين فام كابيل اباري نديني ثاني مير تمقرات صحيت تص دونك نقعدو نسا لي كلي وندفكا ونخمع لي كلي ايوا كني كويزين أكيلة عاقلة اكتويل الزولا كولا يا سيما كيمشي فيها فوالا شفي غاس يتشارك هكي دونك ماشي الحاجة تسو نديني يا سيما مغوري مرحبا يسم حاجة مخمع لا كلي. Vite faire pourquoi روتين pourquoi تبغي يدفع لا كلي ترى غاد كليكا باش تخمع لا كلي جاريف با صافا شيميا نجمع صحيت نجمع في ليكا. روتين فام كابيلا باري الزولة عاقلة دونك علاش دا الزولة عاقلة فقار الزول ميرا صحيت ميرا في اللي مثلا مير صح تص ميرا كويزين كويزين عاقلة اكتويل. جيم بوكو تي روسيت ما شاء الله صحيت تص واحد مينوت خص با ما تسيا غا مخمر لا كلي جاريف با خميت تكا ثم دير دير الزرير نو زمرات. Peut-être il n'y a pas de la ça la chaîne cuisine عاقلة actuelle ça la chaîne. Vous êtes en Algérie. زغاش كي نكد لها روتين دونك روتين تسعة روتين تندي فرنسا كولا تدي الجزائر قوت الدولة فزيا هانتا روتين ميساجينس روتين فام كابيلا باري عاقلة هي لا لاش زريق تسعة لاشين كتمي دي يوتيوب مي جاريف با سخما لا كلي ثاني هي ثلاث مدام تقراوي. روتين كابيلا باري سي ما كوبين دونك هذا السياق كليكي باسكو فزيا ميرسي بور لي روسيت صحيت تص ولا فرحة غطاس ما يتقى ما كاكير باسكو ميم نكيني خدمة ونديني خدمة فوالا ثاني سي بون نورمالمون خمامت لا كلي. دونك ونديني خدمة على المجهود وخدمة سكوية وكن قارن إوا كني ما تسي ما كني لا روسيت أو ندفع سوا سوا. Voilà, انت فغاد la clé. Merci pour les recettes, ما شاء الله في اللب. Donc même وندير cuisine عاقلة et actuelle ça la chaîne, donc تكليكي مكانها في la clé كنت directement على la chaîne نسات تفيزيتي pourquoi pas توثم الدورة اتويا ماشي تخدم même انت تخدم الحوايج ما شاء الله. Routine femme kabyle Paris يعني تقشيش تقبايلي تسيشي دي فرنسا تخدم même نتسات الحوايج ما شاء الله، surtout ديال traditionnel تخدم الحوايج top du top. Donc إلا قلنا معاونوك ديالنا ولكن ان شاء الله انا دوكا المرغوبنا ان شاء الله. Routine femme kabyle Paris essaye encore, c'est bon زين c'est bon زين خماس la clé. Donc فيني ça la chaîne يديكلاري ذاكي بلي comme quoi ça la chaîne وسخما la clé. ايوا كيني صحاب ويا دوك لي كليكين juste في la clé واه نتاوي directement على chaîne نسن. Routine femme kabyle Paris merci. ويا شغيف ولا normalement كا كاع نخدم هو يتساوى واكيا. ايوا كني وذن كني انا وظن دابضن ويا voilà. Cuisine عاقلة actuelle merci beaucoup يا شغيف. تقبايين وكاين لا normalement يقد معاون ديالنا غا فوس دو فوس كنقارن. ايوا كني تاعكم تاتيفسوس عندها تنجمة عندها تميرة وياش les commentaires نكري تروحن. Donc وقاعد يقنا كثورة ونتقار كولايا سيما نون مرحبا يسون. Routine femme kabyle Paris je suis là. كنت toujours في الليل اني ذات سميت كاتي كاتي ويا شيت كاتي كتصالي من les lives bien لينا وراها تيد القصار très bien نسينا عطاكم الصحة. Même كمينا روتين نزهد نزهد شوية الحالة. نجمة bonsoir كولا cuisine النار يا سيما cuisine عاقلة ان شاء الله ولتما الله يبارك يبارك فيك. Routine kabyle كاتي هانو ياش كاتي انت ثيدي في كان l'heure ملي ما تخمر live هانو يا شيت ها وفك الخانة غادي ناخذ واحد تهدي pâtisserie. محني مايا الزول الزولة مايا. Routine femme kabyle Paris دور ها شكرا parce que انت يدي في كان rendez-vous هنا يد في كيد l'heure اخيو غساوي finalement هانو يا شيت. هي قسم السيوي. Donc كيف يدني وكذا قايد تنزهان ثاني ساعة la chaîne هاديك الشم ويديني وكني وكنا نزار اس نخدم شوية la pub voilà. Routine femme kabyle j'ai envoyé un message ان شاء الله تغار parce que تخوص تخوص كاتي كاتي شغل حبسالة les messages donc toujours لا واش عندنا la fête يا اخي نتداو la tour Eiffel ناخذ دوكا ما تديرونجي لا donc هذه ناخذ تراجع la tour Eiffel routine femme kabyle. Oui هذه ناغ طفيت تصمير ديالنا روح كنقلب في تديك ميقارب. الزيارة la tour Eiffel تسافط السبك ديما سمي غزي. Cuisine عقيلة actuelle. Amek i txeddmeḍ tamsut uṭaǧin s'il te plaît? Mdiniɣ la taṭas les recettes déjà la tfiga ad txedmeɣ di la chaîne u tella yiwet yumayen-agi incallah parce que qrib d Remḍan ad wen-d-iniɣ d tamsut acki-tt mliḥ d la recette i d-seyyaɣ u teɛǧeb-iyi, c'est la meilleure. Donc tamsut généralement amek i tt-xeddmeɣ, ad teṭṭfeḍ awren arqaq, voilà, ad tt-yexseḍ, après ternuḍ cwiya ma hwa rnu-yas la farine ma hwa xaṭi. Après ur tt-tettarakeḍ ara cwiya, amek ara m-d-iniɣ, ad tt-tejmeɛḍ, ad tt-tejmeɛḍ d tayqaqt, u ad tt-txebbḍeḍ kan, dɣa ma teqqarem awal-agi, ad tt-tnexzeḍ neɣ ad tt-txefḍeḍ. Genre ad s-terreḍ iɣes, ad s-terreḍ lmelḥ, ad s-terreḍ taɣenjayt n sskeṛ, taɣenjayt n zzit neɣ snat n zzit uzemmur, ça dépend la quantité i txedmeḍ. Après ad tt-tessixseḍ, ma ad tt-tessixseḍ cɣel ad teḥluyi cwiya, mačči mliḥ, mačči dɣa ad tefsi, mačči dɣa d aẓru, voilà. Après ad tt-teǧǧeḍ ad ters, u ad tt-txebbḍeḍ, cɣel d anexxaz neɣ amek ara d-tiniḍ. Cɣel ad tt-tekkateḍ si swadda akkagi, mbeɛd ad tt-teǧǧeḍ daɣen ad tayi, u ad d-tuɣaleḍ ɣur-s ama twayaḍ-tt, cɣel terek. Ad tqeɛɛed arkel i wayen am d-ggar akk icuffuyen dinna, ad tt-teǧǧeḍ ad tayi tikkelt taneggarut, ad tt-tqerseḍ, ad tt-tessewweḍ normal. Voilà. Tagi tetteffeɣ-d acki-tt mliḥ mliḥ. Tella tin akken i daɣen ad tt-tɛerkeḍ normal, ad tt-tɛerkeḍ normal ad tt-terreḍ amek akka i m-d-nniɣ, mais ad tt-tɛerkeḍ. Umbeɛd ad tt-tqerseḍ arkelli u ad tt-teǧǧeḍ ad tayi. Kcem, bac ad tfehmeḍ bien, kecmeɣ la chaîne inu, xedmeɣ-d aṭas leṣnaf n temsut de toute façon. Mačči yiwen, mačči sin. Donc dinna ad tafeḍ de toute façon cerḥeɣ dans le détail. Yerna fkiɣ-d yakk amek ara tt-tqerseḍ, amek ara tt-txedmeḍ. Tella même tin akken i tkuzit-nni ubidun, neɣ amek i s-qqaren. Amek ara d-iniɣ, takuzin-nni puzzay akken yettnuzun akken cɣel usitaɛ, voilà. Sonia Kati, ya Siyama. Ya Siyama inma Sonia, amek tettiliḍ, ça va? Voilà, akken ad tfehmeḍ xir axir kecmeɣ la chaîne, i wakken i ad tfehmeḍ très bien. Maya, Maya Meḥni, bonne nuit. Rnu ciṭ a Maya. Cuisine عقيلة كتير telha aṭas. Oui, xas iyi-tt-id ur ttkukru ara, de toute façon les recettes akk temtut i d-fkiɣ rray-is très bien, donc xtiṛ tin i m-ihwan. De toute façon mazal aṭas, axaṭer cɣel ur m-d-iniɣ, ɣas tinim txeddem aṭas, txeddem-d aṭas les recettes n lesfenǧ, txeddem-d tellement llant aṭas les recettes, donc à chaque fois ttuɣayeɣ ḥala ma di ccɣel-nni. C'est pour ça, axaṭer mi walaɣ ajdid, ad t-id-seyyeɣ d'abord nekkini, ma teɛǧeb-iyi, ad t-id-partagiɣ yid-wen, sinon ur tt-riskiɣ ara, ur d-ttakkeɣ ara ayen icemten. Sonia Kati, ça va, ça va, alhamdoulilah. Alhamdoulilah Sonia. Alhamdoulilah imi telliḍ bxir. Routine femme kabyle à Paris. Même tagi isem-is routine femme kabyle à Paris txeddem-d la recette temtut acki-tt, ma sha Allah akken qqaren. Akka, ur teddur ara ad ttwali. Oui, mliḥ. Alhamdoulilah. Ik ma Sonia tesɛiḍ ara la chaîne, maca mxemmeɣ la clé. Cuisine عقيلة et actuelle. Nekkini akula s lxaṣat mebla lmelḥ. Non, والله tettaraɣ lmelḥ normal, ma akinin zeɛma ad s-terreẓ aggaḍ neɣ ur yettayi ara yiɣes-nni, jamais. Ternuɣ-as lmelḥ, nekkini kullec, axaṭer nekkini sɛiɣ tagi, des fois ma yi-d, akka ma akken i k-id-seyyeɣ akli, ttaraɣ lmelḥ, taneggarut des fois tettuyeɣ lmelḥ-nni, tellement wuyfeɣ, tellement wuyfeɣ isem-is i s-qqaren yemma ttaraɣ-tt dès le début, donc ma akken ḥefḍeɣ daɣen ad tt-ttaraɣ di la fête, des fois ǧǧeɣ tamtut-nni mebla lmelḥ. Mais ça n'a rien à voir, والله tettayi normal. Sonia Kati, merci. صحيت Sonia. Attan Kati. Arutin, attan tusa-d Kati. Azul ya zzin. Asya maynem, aql-aɣ nxemm avis de recherche ɣef Kati. Sonia. non ولاش. إيه سونيا تحوج دراك مني la clé parce que la clé نستخدم تي وكا تاع les chaînes وكني كادين هذا إوا كنا داكشي من ويا غارسن و abonner هلوتي نحن تفرح يسم أكاتي عم تقرا bonsoir والله تخصو روتين bisous glacé glacé ديال la tour Eiffel الزوار نتاع الشهدية routine femme kabyle la fête أكاتي كل تروح على tour Eiffel تجاكم. سميث فزياء سمحي كيني وساعة la chaîne يعني نفكي من la clé معليش انا في شمال continue. كاتي دينا التونا كولا. ايه ايه pâtisserie تروح لا خسر يا حذريت. routine femme kabyle à Paris très froid aujourd'hui même ذاك اذا سميت والله لينا كما شي طاحو ذفي شي طاح كان ماشي مية حاكم استقامات سكدي في كولا هكا دي تدو ذفي. routine femme kabyle à Paris pâtisserie الساقية رحم روتين داين دا سميت تجاوز تقراسي. ولاش connexion chez moi moi je pleure comme appelle oui فلان كاتي يا ناس الصباح كنا نتراجو routine femme kabyle à Paris أكاتي ثاني هي قيسنا كم شهر ذاكاتي فيزياء محذ pas de problème normal. صافي كاتي خصني مية لحالة نسا la connexion routine. J'entends والو كولا au secours. هم نبارطاجي la connexion ما تبغير l'essentiel تسير يدنا بارطاجي نتاع la connexion كاتي. روتين اش كاع هكا وزكا كاين اذا غرمني مدنيغ donc وين هاد خما غرمني الحشاوش. routine femme kabyle à Paris c'est pas grave كاتي c'est pas grave non c'est grave نحوج جيت. روتين اسميت cuisine هي تروحو نكرا les messages cuisine هاكي actuelle demain ان شاء الله هاد خدمة les tiramisu من بنيها parce que الحوايج normalement الحوايج نيكثولا ورا نوغاي parce que الحوايج وكا حوايج ديال رمضان normalement يقان كوماسا نتسيك شوية les recettes ني انا رمضان شوية تيراميسو تسنطاطاس ديال رمضان و حوايج ال dessert voilà. routine femme kabyle à Paris السفنج كيما السفنج ما شاء الله donc ازكى ازكى كموايغ إيهو ولاش الزمار نهار réseau ياكي c'est pas son moment والله لكني يبقى دار الزهري ويروح la réseau كاتي ياك عم نحوجي كاع فزيا ثم صحيت تصوت في الكرا فزيا ميرسي ثاني مير routine femme kabyle à Paris c'est عقيلة c'est عقيلة هادوك الدغايا الدغايا على عقيلة. كلتم الزقان يا خي كاع مساء الخير فلاكنت je suis arrivée en retard non non ثري تبدا قيا 20 minutes قبل كوماسا donc مازال القاعدة. يا ودي ناس السهرة سكتي غزيفت لا كاتي. Routine femme kabyle à Paris. C'est bien عقيلة super recette. تيراميسو مثلا هي تخدمه بصح يمكن تيراميسو هكا و تخدم غا يعني souvent donc شحال نخدم كاتي نبارطاجي la connexion فغا ما قيمت داو بالكون مثلا خدم شويه الويفي كل نسند شويه الويفي. cuisine عقيلة merci ma chérie. Donc ici قد يحقن تورا تديني روتين تيكا كان يزغير routine femme kabyle à Paris اكوز cuisine عقيلة سات la chaîne تيني بغانا تكشم توث الدورة تويمت ما تعجبكوت اتابوني متغرست voilà كني تعاونت شويه خاطر كنت القبايل يقن مع بنوك شويه شويه نفكوك شويه كل يوم ناس يفك la force وايا ولكن انا غايا نجهد انا غايا la force مقرات cuisine عقيلة j'aime trop تيراميسو نوث نحميالا اشو les ingrédients يتسالن داخل donc كيني عاون دينا الحاجه ماشي les recettes هكاكي aussi نغار انا mais بصح ونديني تفيزير beaucoup plus les recettes ني économiques voilà parce que كلش غياي ويزمر راه يدي سوجد ويزمر راه c'est pour ça تفيزير beaucoup plus في les recettes économiques تسير au maximum تخدم les recettes تسوجد نوك الغاشي شغل حوزة كلي كي قام الطبقات حوزة كلي يا راح يلموني فغي تيديني. routine femme kabyle à Paris aussi كاتي انا ونحب يا تيراميسو روتين ها cuisine عقيلة demain il y aura pas de régime. انا توفق الدوح كتدينا وقيلة سميس ثومس ثميس وقيلة c'est toi routine خاطي عم مديني غايغار parce que تينا فيك مي بلوكي تينا كمي بلوكي غاف تروح لاباري غاف تصور. Cuisine عقيلة ma chérie tu peux le faire sans œufs. ايه صافي تيملاين غيايت donc امك زعما راه تسي شغل استخدم كان لي كرامني داين استاذ تيملاين تلفون كبيرة انا هعرف لم تصح. donc مالا نجلي ندي حقنا ونتقرا كولا ياسين نون وتستحي ثارا كشمت دا تقصر شويه يدنا هدا نساعد شويه الوقت في كذي ساعة la chaîne اللي بغان توسل la chaîne نسنا كاكيا غادي شمو الدنيا بلي ساعة la chaîne كي ناس خما la clé وكنيا اتسهي يعني سهي وهذيك تشمع رواية voilà cuisine عقيلة voilà خاطر ثورا مي تخمض الحاجة شغل كاينين غيا يتملاين ما راه كاينين هكا يعني نكون يقنويا نفيزي كلي tout le monde voilà يقا نحاز وين يزمرن وين نزمر donc يقا les recettes ناخ شغل ديال ال milieu كان كايا نحازو كلي يروح نحزو كل يوم. Routine femme kabyle à Paris. Ça va ta tête أكاتي ويسنا دينا خيضني يخيض ساساقي مي تقاحو قاروس voilà سيدي نتقلب نحواج pour l'instant ما كان كلشي غيايتو نحواج les recettes simples voilà انتو فاتي routine femme kabyle خاطر نتما تروح تخدم الحاجة غلاين donc صحة زدارة تحزاب لين ويقادو نزمير راه تحويزن تحويزن les recettes simples تحويزن les recettes faciles et économiques داغني. Cuisine عاقلة et actuelle crème liquide avec la poudre chantilly comme ça on rajoute pas du sucre. إيه لو قديت يخدم عند la mascarpone la mascarpone تصفى داني بنينة خير mais la mascarpone justement هي c'est pour ça يبقى نقلب les recettes وما ريزمير ناكل غاشي voilà. ماشي روتين ça va الحمد لله. ثقيت سيا الحمد لله هم الحمد لله voilà صافي ça va ها انت مسفهمت. كلثوم أثزقان j'ai essayé ton moscocho, il était formidable, merci pour ta recette de l'écart avant je ايه شغل يوم كاو ديني موسكوتشو داير بويت فلاس هذه la page فيسبوك ثنا يديوث ويقري حال حال كيني mais راه السوق الصرف الصرف les abonnés نوستني يعطيكم الصحة parce que واي كيف خديت ثورات سيا تقلبها les recettes كوي عطاس les ingrédients déjà ثملايين حتى نغيايت voilà. يعني كيني ما بغا تخمر الحاجة الزيدان généralement الحاجة القهوة أنا تحويجي ثملايين voilà. وبعد كي خدمة موسكوتشوني قار zéro خدمة في داخيري non يقرا حال يحاي بالك خدمي في داخيري bien sûr mais il faut pas تبليسي كن ليا نا غايديني d'une façon مشاو نديني شغل شغل يفاق كيما مشا ديني normalement كي نسيا خدمة خدمة إيوا ماشي واكني مشاو نتفاهم موسكوتشو خاطر يتسوى تا 6 ملايين دي صح la vraie recette تسوى ما 12 ملايين تسوى 10 mais كيني سنقصا سنقصا سيا غاد سنقصا maximum إوا كيني في داوي غا نديني غا هي أنا ماشي تملايين vraiment دي سوفون الموسكوتشو يشوفنا parce que يفغ يدي يشوف يفغ ذا خفافان يفغ ذا زيدان وين الصح ماشي la quantité ملايين la quantité la levure c'est la façon كي تخدمض. donc كيني واقي خدمة في plusieurs fois ديك خام حمية نطاطس donc بغي غادي تبارطاجي يدوان c'est pour ça مشا ديني غا mais ثاني مهد السياض الحمد لله تقرر ضيف كيف donc الحمد لله واقي ال plaisir وكي الفرح ما يتقارن كي كديني ما ديني ما كي سياد الحاجة وتفقد. عبد الله salut cuisine عاقلة oui c'est vrai. Cathy, routine attend la connexion à Douala, on va y aller demander la main de Cola. هيا هنية فغا يدي قشي وزاقي ودي ضرايي نقاي داوي اسمي c'est routine لقيت الزيمت الدغري ثورة routine femme kabyle à Paris يعني غير راهي ثاوي قبل ما ذاك الجزائر خاطر بغي غادفغا routine femme kabyle à Paris OK فرحة خاطر حتى خران c'est bon normalement كولا نكيني مشا ديني الزهير تسفهم في موسكوتشو كم الزهير يتخطبط تخضبضي داين كلتو الزقان الزقان normalement يا n'écoutez pas les gens c'est tout c'est tout à ton honneur c'est tout à ton honneur. صحيت تص والله ما سمح mais يعجبني زوجني mais دزيتو كي نفلس شغل حدود فرحة شغل ماشي فرحة ما ترقماتنا non خاطر كخاطر وهي غير كي mais فرحة شغل عطاتي حبيا voilà. سميت بضا routine femme kabyle à Paris super recette bravo كولا صحيت تص routine femme kabyle à Paris كاتي الزلمة راه في اللون كلتوم يا عاقلة هاني هاك تقارك كاتي الزول ثاني هم قارت الزول. Là c'est bon, j'ai désactivé ma chaîne, j'ai changé un autre compte, c'est pour ça j'ai pas de clé. ام نخدم la clé voilà. Voilà هاتو المدير تعرف كفض عني. هذا تخماوك les clés ما تسامت les chaînes ما تسامت كنا دنفعنا هذه الكلية وين ديك شمنا تخمع la clé. Donc لو كان هذيك الشما غير الدنيا voilà justement وين راح الدنيا الدنيا صافي. هاد cliquer غاف يسماكي غي ت accéder la chaîne روح directement la chaîne. Donc ثورا كنت ديني شممتو كاتي دينا non le j'ai supprimé ma chaîne كفرحة في الديتاي راني نقيم نخدم la pub. Donc كلتو تزكان j'ai entendu que des belles choses sur toi de la part de ma belle-sœur qui est du même village que toi. Eh bien, ma belle-sœur. ها هو يقا نهضر زرا انت تستاقي parce que حميا الزرا donc ما اكني ما كوني دما كراغ خاطر كي خدمة كيني طيح تستحي جا هضرا كثورة و تستحي غاطس دي برا ذاكي كان زرا كسرحة ذكواوي. كاتي دينا non روتين j'ai supprimé ma chaîne cuisine عاقلة. Akati, j'ai abonné à votre chaîne. Ma chérie, ma chérie, moi aussi, j'ai supprimé beaucoup de vidéos. والله سي صباح سقرا وغايد وغايد وذي ستوني وايض ان شاء الله يا ربي مكاون كل يوم ذي دار سندا يتمني parce que كاين لا زاكي نخدم كل حوايج نخدم كل les efforts وكني كاديني كني كنا ننفاوية voilà. روتينات السعادة يا سيما هسا تفانوض شحال قعد تخدم la vidéo او نديني غدا عني même روتينات السعادة خدم لي سا la chaîne وين يبغى ندير يروح la chaîne ينس وذي abonner voilà. الزولة ولتما connexion تاعيا هسا تقرا تشتكي موكا في la connexion. كاتي دينا non dommage باقي باقي bien ne rentre pas merci. OK نتاع قضيت روتينات سعادة connexion شوية كان dommage ساكي تشتكي بوكا في la connexion تقامك شوية la connexion. Je reste comme ça un contraire. صافي supprimer la chaîne لقيك بدير ال contenu مكان c'est ton choix او فن او فن تخمض parce que ويا غاش تخدم تخدم حوايج bien mais puisque تختار ذاك كي غاش امينيغ سي الصباح كم تحاوثا كلتوم زكان تنصر غزال بصباحي الزول الزول يا سيما مرحبا يسم. donc كي تحضرها همنانو la clé ميني عنده لي غزال مصباحي تروح ضيا هذا هذا تفا cuisine عاقلة روتين سعادة الزول j'ai abonné à vous et voilà. روتينات السعادة مشهورة donc déjà تكشم كان طاس طاس تيك abonner نداكي غورس routine femme kabyle Paris. Vous demain week-end. Oui, كوني ذا ال week-end زكا. كاتي دينا كولا دوك تدخل حبيبتي مصرية رحبي بها. OK نسى دواء يهضر مصري كاتي ذا تصاوم ذي تصاصيقيا. OK ما نتصرف لي surtout كيما كاتي خاطر كذا مصرف ذا سلوث. لوجي ادخلي حبيبتي بستناك. السلام عليكم. نيت كان كاتي مسا على la chaîne. كنا دوغي لوجي voilà. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ادخل ضايع كاتي صراحة ضيع. مديني مرحبا مرحبا بك في قناتي، شرفتينا ونورتينا. إلى عندك قناة إنيت كان كاتي مسا la chaîne. Routine femme kabyle Paris الزولو روتين سعادة. voilà كانت صاحبتك اسمها اسمي روتين سعادة. cuisine عاقلة. Dommage, j'ai désactivé ma chaîne. كاتي دينا لوجي عمري. مرحبا بك أختي لوجي في قناتي، نقول لك مرحبا بك، شرفتيني ونورتيني. ذاقسنا هذا واش نعرف. كاتي حبيبتي طلعتي عيني. كاتي كاتي وحدها كاتي كيفاش نقول ايه تسيا خمر المفتاح هكا تقارض و j'arrive pas كاتي يودي فا هاجكن. Donc سيام ثوكا تكشم مثلا لوجي لوجي normalement هاجوك يودي فا المفتاح كاتي هاد السيا. donc كاتي حبيبتي طلعتي عيني ما فهمتش لوجي. الناس كان ما يتفهم خطانك زغاش كي بغيت ال message ما هضرك كي سير وثا تعرف. روتينات السعادة أعز العقيلة. Merci moi demain je rentre à ta chaîne connexion mal. Voilà ان شاء الله يا ربي كل يوم تكشمر ثايضنين ايوا كني. Voilà c'est bon c'est bon كاتي كشما غير خمغاس la clé لوجي. Donc ثورا زدفا ما يدخل كان message زدفا like ما يوصلش هنا خالص. وبقترح أكثر من بث معظمهم BBC أو قناة يابانية. لوجي لا لا cuisine عاقلة actuelle. لوجي سلام حبيبة j'ai abonné à vous ma chérie. Mais من كيني juste couper live في كذا كيديك شي من جديدين ان شاء الله هذا abonner غير غير كوت comme ça. كولا ما تعملش ساروت حبيبتي. هاي غير ساروت la clé يا خاكا صافي خدم غير la clé. كولا ما تعملش ساروت حبيبتي. OK بس كيف وجدتيني لوجي؟ لما سألت عن اسم القناة بحثت عن القناة. روتينات سعادة حلوة ما شاء الله. Donc يا لوجي لما أخلص البث حدخل قناتك إن شاء الله وأشرفك ب بكيف تقلي ما تعرف يعني بس كنت ب like واشتراك في القناة وتفعيل الجرس. Voilà علاش حبيبتي الكل عندهم قفطان أزرق غير انتي؟ وكي راك تظن كاتي قفطان خدمة غاسل القفطان الأزرق ميدي في pourquoi دي في غالا ناخذ مغس. لوجي مطبخ كولا لذيذة. شكرا حبيبتي. روتين femme kabyle à Paris تفهم قفطان القفطان الأزرق ذاك اللي ياكي donc خمرات القفطان الأزرق. عملت لك قفطان أزرق يا لوجي. donc لا parle العربية. لقيت سيغ اسمي أنا تنصف اللي routine femme kabyle. كاتيس كنت نسيت نصغر des commentaires باش ابقى مميزة قلبي. درت لك القفطان الازرق ما بصح هي روحك. مش عارفة ليه ما خرجش القفطان الازرق عندك يا لوجي. اسمحي لي والله مزمعة. صوت grave يعني كيما démarrer روح بصغار هكا انا كاتي كولا بالسيف عليك تهضري مصري هكا انا justement قيت تزمر غير ماني ود نهضر مصري. روتينات السعادة femme kabyle كيما يحاز ربي ان شاء الله. كل خير. c'est parce que فهمتي زين. هاك انا قرا الزول صافي تقبايل هذه خمم في caméra cachée كولا ازول ولتما donc ما ديني ضاع زول ولتما donc تقبايل. الزول مرحبا يسم والله عيد سعود سيت سكاتي هكا ولا سخم على القفطان الازرق je sais pas يغودي في على غور مالوجي non هذاك يفغيد يفغيد بلي comme quoi خمرانين لوجي قلبي. moi aussi je parle mal هانك غمض. كاتي حبيبتي تأخرتي. هادو سير بويخ نروح ناكل commentaires بغيت ناكلو جي غا مصر. تسلو جي فاز دراك ثوايا ضرا وكسراكيا. الوجي يعني كانت انت مصرية ولا ولا قبائلية خاطر تكون في ديسي الوقت. والله العظيم كنت ديما خاطر صاحب صغار صغار فيا. لوجي قلبي. routine femme kabyle à Paris moi aussi je parle mal بقرا كاتي حبيبتي. روتين سعادة أزول voilà امشي في الدنيا في هذوك يسال les chaînes donc لكن قام فضلا وليس امرا كل يوم تتشمر ثايا ايوا كنا انا معاون مثوك كارتا ايوا كنا ان شاء الله عندنا وياك امكان دي يوتيوب voilà. ثاني routine femme kabyle à Paris في الدنيا تقشيش تاوانا طاس donc حنينة ثان t'abonner à tout le monde donc هو يكون مزيان و تيزيتي متاعك شممت شممت عاون مست abonner مثور كولا لوجي هي قناة دبري راسك ديري لها قفطان ازرق يعطيك المطر. ابقى راه خدمة غاز هاني هي دايري فغازت. الزول كلاي كالي ça va bien هن كاتي لوجي هن بيتكلموا امازيغي قبائلي بصح ثوريد الزولا ولتما لوجي donc تفهم تقبايل لا كولا ما فيش داعي للساروت non non تلبسي الافطان زيهم زيهم. merci beaucoup كولا. ها في مصريين المصريين ما بيتكلموش فرنسي يتكلموا انجليزي. تنزيها les films نون ها هو هذه هذا قد caméra cachée كاتي. وصلت عام، وصلت عام بصح ساعات كارثة ما لحقتش الشروط تاعهم. non normal اسمي مع روتينات السعادة parce que كيني خما l'erreur même كينيا donc دير زعما la chaîne ال mois d'août voilà وقت تفكر زعما les erreurs يقرا تخدمت أما كيني par exemple دير la chaîne ال mois d'août mais تاكتيفي غالا mais ال contenu يلدي ال mois d'août mais بصح mais lancer la chaîne لونسيرت ديال رمضان ني ندير ديال رمضان ايه ومن بعد نمشي خدمة من بعد ملي يدورو سكاس يدور في ال mois d'août نكيني déjà يدور فلوس سكاس en réalité commencer la chaîne نو 6 mois mais راتيغ 6 mois دفير روح نيي كان كذي ال vide mais بصح اش مخدم ما تيحق سكاس كسن كان كيران سوايع عم تصب سوايع كرا كان ال mois ني كان مزوالو سقمي تبض سكاس تسنقسن سوايع ومن بعد داين من بعد تكميض تافونسي مزيك mais المهم يق تخمر المجهود ديما ولكن تصوصيض les journées avant دالك مدي يحقو سكاس وايضنين باش وكنا تديكوراجي دارا voilà. روتين parle avec mon ami لوجي voilà روتين متقرا هضر داك لوجي معنا ستمصريت cuisine à moi Akila moi aussi dès que je vois une nouvelle j'abonne directement voilà خاطر مشى مديني ما نتمعاون كاكي donc déjà ما نتمعاون كاكي donc مشى ديني كل يوم غادي صار la force ولكن غادي avancer déjà انا déjà les abonnés تاين دينا même ال moral ني كاستينا داين وتديكوراجي غير هاد كمية غاد avancer surtout ما داف داك les commentaires كي هندينا ال moral ني هي وتكميض اداويض اداويض عين يهان voilà. لا خليها خليها كولا بالمفتاح وستكسر المفتاح c'est bon لو جيبتي لبس قفطان ازرق من عند كولا cuisine. لو كان يديروا جبة قبايلية نلبسك جبة قبايلية خاطرش راكي في بلاد القبائل. كاتي سبيها سبيها براحتها سيبيها براحتها حبيبتي ممكن مش حابة. non والله avec plaisir لوجي مرحبا بك في قناتي شرفتيني ونورتيني. نقول لك انا جيت سعيدة متى ما صريت الصح مو يحكي الحركات parce que تخدمي ثت donc مدينة أنا جد سعيدة بانضمامك إلى قناتي شرفتيني. voilà روتين femme kabyle à Paris moi aussi روتين سعادة كاتي هذا هو هذا هو الثواغي كولا parle العرب كتزار سمي سمي شي طاح طرف تاع la chaîne ينو هيا باش دافع يون المو اما يضوى مخي وغايدا ينحبس تعرف خاطر نتي الكارثة. روتين femme kabyle à Paris انا حتى الصح لوجي خلي الساروت عشان كاتي بس هيا مش مديني لازم تكونوا شبه بعض لازم تلبسوا جميعا كامل قفطان كيما سماتو كاتيا ترسمتو كقفطان زيزا والساقية. قالوا لي اللي يشري الساعات يغلقوا قناة صح كاينة مهنها نا يكون متخمضة مع رايي الحكان خرامس مكان ديني غسل مجهودي voilà ما داو داك les زونيستياثا فيما والله العظيم اللي سالفنا ثم وتحرحيرة لا donc الحو دوكا دوكا كنقارن وت ان شاء الله يا ربي اكو تخدم دلي ال live شحال تخدم هذا ال live روتينات السعادة شحال موايا غالا même مكاديني وتخدم دار même لي سميس les vidéos. كاتي دينا لا لوجي هي بتقولك أهلا بحبيبة قلبي كاتي. روتينات السعادة كاتي عندك قناة كاتي تموفي في اللي نعرف قد سأل قناة pourtant ساعة تقرا هانت سوبريميت. لوجي أهلا بك ولا حبيبة قلب كاتي. شكرا لوجي. روتين روتين هنطروح جاينا. غزال مصباحي صحيت فليك يا غزال نميرت تقليب غمساس قفضنا هانوياش هفاه تكليكي غا في اسمي مجاريف با مخمع قفضنا زكزاوي واد كيمي حاجة كيمي قيمة كلتو مثزقان. Bonsoir à vous tous, toutes. Demain journée très chargée pour moi. إن شاء الله كنلقى bon courage. صحيت تصي ميديك شنو مي ضال لايف نو مديني ثاني ميرت صحيت في les encouragements يعني parce que تفا غطس اسمي jamais parce que الا غطس دي les commentaires donc مديني صحيت تص c'est bonne chance, bon courage et bonne nuit دعني bonsoir. روتين femme kabyle à Paris oui. سمح في الماكولا. لوجي سعادة ليه تشتري ساعات أصلا ممكن تنشري فيديوهات قصيرة كتير. مثلا هي ثريا مدرس دوايا لو اسمي ما روتينات السعادة. اسبوزي la question لوجي. أشو ما هو محتوى قناتك يا لوجي؟ خاطر ماكش ما فغي غتسوق بتعملي طبخ ولا ايه؟ لوجي هي بس تحت كتير عشان متكملش ما تتكلمش مصري. فهم وين قصدنا واحد déjà تفهم تقال ذا شو بس تحت ذا شو ثم هو يقع كاتي. لا كولا صديقتي لوجي هي من مصر صح. لا كولا صديقتي لوجي هي من مصر صح. OK ومناك ما كاتي نا زعما ميمي شنو كاتي ميدنا غازول فلا ما ولت مع donc دي ناس كشميشك parce que ثنا في très bien. Routine femme kabyle à Paris, 22h30, je pars pour dormir. جد غاش حي مازال صافي ديابوان نحقا كونو هزوال منا نعم زوالي كون الساعة اللهم صل كاتي. نتخمم ديال درابولوجي من النهار توفى بابا مع وليد بنت اختي فشلت تاع الصح وليت نكره نحط فيديو الصح. اثني رحمة ربي وسني رزق ربي الجنة ان شاء الله. هكا تاقي الدونيت ولا الدونيت ولا تسوحش. donc بدينا كانوا في تشيالا bon courage ان شاء الله يا ربي اتسوسير لي زوراكي وتفرحوا. حشمت ما ماشي كدوري كاتي بس تحت حشمت لوجي يعني حشمت مكسوفة عشان ما تتكلمش كويس عربي. تصدم دينا كل قيمة واحد يعني هذاك فوق فينا تمصريت مي ما كثلمتوك زداتي غنسقوقي واق صغيرة كلشي عندي. ربنا يرحمهم ويغفر لهم ويدخلهم الجنة برحمته آمين إن شاء الله يا رب. يرحمك موتى المسلمين ما كان يرحمك والموتى كان عند ملان ويغفر لهم إن شاء الله. كاتي لوجي voilà هي مصريين وكذي مزيغا voilà فيفنا كونيا السعادة صحتك كلها كما يعود ربي إن شاء الله إن شاء الله ويا شريف. روتين الله يرحمهم ويدخلهم الجنة إن شاء الله. لا كولا حبيبتي ولا يهمك، هو أنا اللي يعرف أتكلم عربي. هو أنا اللي بعرف أتكلم عربي. voilà donc المهم كاديني هذا ال message، ال message ستعرف سميتو ال message ستعرف ويصل و هكا كل يوم يفهموا يظنين كل واحد بيفهم على الآخر مع même si بصعوبة voilà. آمين يا رب العالمين. لا يا لا كولا لودي بتتعلم أمازيغي وفرنسي. donc ثويا ثورا نتا تمصريت حتى تحفظ ثقبايث تاكل تروبيث. نكوني نبغى نج لا صينا ونرقويا les langues ديالنين ولا c'est malheureux كنقرا. donc مكملين بالتوفيق يا أختي لوجي، إن شاء الله إن شاء الله بتتعلمي بسرعة voilà. وأنا كمان مصري عند فرفر. وأنا كمان أتكلم المصرية بطلاقة voilà. تقصد استحت voilà. إن شاء الله هكاتي إيلوجي عشان خايفة ما تفهميهاش. OK. كاتي بتعلمني إنجليزي وفرنسي وأمازيغي وعربي. كاتي تحرجت. أنت من ولاية، من أي ولاية كاتي؟ voilà répondez زدا كاتي. روتينات سعادة. روتينات سعادة، ربي يصبركم إن شاء الله. courage إن شاء الله. والله ال courage كان روتينات سعادة خاطر ماشي داين يسهين voilà. ما تخافيش كولا إن شاء الله لوجي. آمين آمين يا رب. كاتي دينا أنا من بجاية وحبيبتي لوجي من مصر وكولا من تيزي وزو دائرة بني دوالة voilà. وأنا لوجي وأنا من أثوي ما كيف كلا خام. أنا من ولاية تيارت قدام مزرعة شوشة. ها هو زرا ولا منا الناس ملاها. عندي أختي متزوجة أقبو. لوجي هي ما أمنت باللي أنت مصري علشان كلمتي شوية قبايلية. هاد زنزدي ماني سنفقا. وأنا من ولاية تيارت قدام مزرعة شوشاوة. ها خذاك ما كاتي. كاتي دينا سعادة. أنا من أقبو voilà. خيار الناس روتينات السعادة، خيار الناس الغرب. OK تعرفي قندوزة. أنا غالوجيا ترويض أنا. أنا مصرية أمازيغية عربية جزائرية مغربية تونسية عراقية سورية كيف ندير كلي. routine femme kabyle Paris demain c'est l'école. صافي قد تصام هكا. bonne nuit et bon courage et bonne continuation يخميني routine femme kabyle Paris. كولا والله بالثلاث باللي لوجي هي مصرية حبيبة قلبي. اشي ما نفقاهين كيني هادو غير تاع les بونسيس كيني perdre la mémoire. نفقا كيني انتيارت. أنا من ولاية تيارت. عندك بصرة تيارت. ناد ناد coucou يا سيما مرحبا يسم. عاود تبغى يصير وقت كاتي. ناد ناد ça va ça va الحمد لله يا سيما مرحبا يسم. مشادين يلا ثاني نبدا l'équipe تنقصر شوية ودناوي شوية السهرة كنت قرا هنطروح روتينات routine femme kabyle Paris. روتينات السعادة. bonne nuit femme kabyle نولي le week-end نكوني بزاف السهرة طويلة. لوجي كاتي قلبي يا لوجي، احلفي بالله باللي انت مصرية يا لوجي. ناد ناد c'est un plaisir والله c'est un plaisir ما تنقصر كي تايا تتصلصا تايا تتقصي راك تايا والله vraiment c'est un plaisir. كاتي دينا نعرف نسقي هي سفرة نسق خمسة تتصا هاي ما على العربية نتاع كولا. سوقاسي تيزي وزون غتسين واش يهدر ثارة كنا تهدر كولا. لوجي ça va ça merci beaucoup ma chérie. أنا تسن ma chérie تسن ميرسي تما صرا شكرا non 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 ما صريت ماشي كيهضرني مصريين. Routine femme kabyle à Paris. Oui merci روتين سعادة. روتين عندو شوية مازال حي. ني غا محتاج pâtisserie. وثقنا ما حتى pâtisserie. Routine femme kabyle je suis encore là. Voilà. لوجي انتي من تيارت. تويا قلت تزقان. صحيت افليكاينم تنمير هات تروحو نبغي دخل روحها. لوجي موسكوتشو شكله روعة والله même la recette توك تديني خاص تزيد شو مكميني على روتينات routine femme kabyle à Paris تعرفوا الشكوية. سبدا الشكوية الداخل يزما سوكا كالشكوية نعاش les pépites الشكوية des fois top du top surtout الشكوية فرنسا تفسي وحداس تشوف كنايوي. oui شكله روعة مذاقا وشكلا، شكلا شوية تزويق ولا الديكور كيما تقولوا نتوما ديروه كيما تحبوا، mais بصح المذاق نأكد لك بلي مذاقه تحفة. بورتي دا كاتي واقية ثقلتا. روتينات السعادة كاتي سنوض قندوزة. علاش دوايا كاتي متقا ما سنوض قندوزة. ناد ناد bonne nuit. Donc اي سعادة نعرفها قندوزة. لوجي من الإسكندرية. أمشي لينا ثقارن نعطيات في déplacer الإسكندرية. لوجي بتهزاري. نقاي حبيبتك يغي بتهزاري زيدا بليك زيدا بليك انت يارت. راه بدي ولك ميسم الوقت. Routine femme kabyle à Paris 22h30. انو شي طاح مازال حي. طبعا كاتي لوجي روتينات سعادة. لوجي راكي في مصر حسيتي بالزلزال؟ لوجي روتين روحي هي بغرق يا لوجي. نعم سعادة حبيبتي كان في زلزال من سيمانة. هي مصري وقعنا سيمانة من أسبوع. ها شطحت مصاري لوجي نقع من سيمانة من أسبوع. كاتيا شو ربنا يحفظنا صح ربنا مشادينا ان شاء الله. وكذا كيموت نديزيزي يعني اثني رحمة ربي وكذا وراد جفيدنا ديني يعني يا ربي كم كادينا سوي كذا دي تصوفين سوي كذا لان ديال المومونيا سوي كذا يعاشن الموموني parce que ال moment يوان مليح مليح parce que كاين يعاش زيزيان بومرداس ديني لي donc الحاجة سويسا تحس طربية الحاجة يوارن مليح مليح زلزلة ثوار مليح parce que مادة ساكنة تفقد ضارة وتفقد هذه دقيقة تحس إنهيار الدونيت يعني الشفوعة mais بصح من كيني عامل لي غادي نادي بومرداس تسلط les bâtiments طارق من les gâteaux donc نديني غادي يا ربي يذون ونديني ان شاء الله هو قال يدير لنا ال courage وقال يموت اثناء رحمة ربي ان شاء الله. ربنا يحفظنا ان شاء الله امين يا رب. كل ازل بفقرات قراءة التعليقات راكي retard اهبطي، ذايق قريب تكفو. ربي يحفظ كل المسلمين، آمين إن شاء الله يا رب. وسعادة je connais قندوزة. كاتي قلبي ممكن تكون عاملة retard دقيقة للتعليقات. أتسجلن ما شاء الله هسجلت التعليقات donc تكون سوسماري كاوي mais aussi القراية mais c'est un plaisir. كولا أنا ولوجي بنتكلموا ونفهم على بعض. OK طربية. كولا راح صوتك اقربي من التليفون يعطيك غمة. الله عينيك مثلا تروحو. كولا عسولة يا كاتي. شكرا لوجي. bye les filles. روح تقيم قيمة نوشيطي مني نوشيط شطح كان. bye les filles، à demain ان شاء الله. bonne nuit، bon rêve، bonne nuit puisque تبغي تروح هذا مديني bonne nuit رزق ان شاء الله. ان شاء الله هاد سرسد la recette ومن خدم j'aime ومن جاب commentaire العالية. احفظ راكي مريضة شوية، احفظ احفظ راكي مريضة شوية. نكيني ماذا نكيد الهضم نكيني سيت لصان كاتيجي بحبحة. لا يعطيها السعادة إن شاء الله يا لوجي. شكرا شكرا حبيبتي. Bon rêve روتين ma chérie، bon rêve، bonne nuit يا رزق إن شاء الله. مش غمة شكرا. أتني حارش المتشمكي من الطقار. bonne nuit femme kabyle، bon rêve ma sœur. هاوا صحفظ مكاتي ثاروميث هاوا ثيفضية. ها لوجي بهزر معاها. لوجي اكتبيه بالفرنسي. bon rêve ma sœur. ما عنديش. ايوا دغليني حفاظي ما لوجي ما عنديش الحروف انجليزي بس. قفطانها خليها للصيف مع العرس. اوا فكي عصا فيك ماشي انا سميت وين انا القطيفة. اما صغير دخل يون يون اللايس لاصوا. كاتي دينا ايش ما عندكش يا لوجي؟ ما عنديش اكسيون accent. ça l'accent. اوا ثفضية غالوجة ستارضيق الطارومي ستارضيق الطار خير قادر كتا مصري. هاد قال غا تقبيت encore. لا بتقدري تكتبوا الحروف بالإنجليزية. bon bon rêve ma sœur. voilà هاد السخار خورا نكوني مازال نقرا bon rêve. ما فيش accent ينزلكم. هيا تتعوذ سيدي ربي. راكي retard نهار retard ما كاينش accent. روتينا تفضل تهدر اسباني. لو لقيت كولا لو جيت بتكلم اسباني لا غا درني السنغال الهضرة زعما ايطاليا. mucho mucho dinero كولا. والله ما فهمت بزمرة غا من الرا. لوجي واش معنى الكلام بلوفيت هذه؟ بلوفيت وقي فهماه. روتينات تكلمي اسبانيا please gracias وقي سناخ. ليلى ياسمين salut madame كولا موسكوتشو était très bon merci bon courage. صحيت تصطاس فين justement والله فرحة ما يتقام هكايا ان شاء الله. هاد سيم ثك لي راسيتني لاند فير parce que خدمة خدي كني دنيا سكويو وتكاد les ingrédients بيا exact jamais فراغ الحاجة انا ضربك فهمها prego لا شو معناتها يا لوجي prego؟ لوجي يعني سريع جدا فهمت عليك plus vite. كاتي قلبي thank you thank you very much. وقسنا سعادة صحة صحة ضربي شوية إيطاليا. You are most welcome. ناك تسمعوك les langues. لوجي قلب كاتي. راكي عسولة كاتي حبيبتي. لوجي تكلمي مصري عشان كولا ما تأمنش انك مصرية. فانتو وافقنا كنت c'est bon راح شمثيها les langues يلا. سعادة الله الله عليك راكي بكل لغة. سعادة ثغرة ماشي من كونيا نكونيا لي كولا حنونتي وكولا انزلي تكون فيك حارش نحترم صنزار كي زميرة دغرا كنش ما شاء الله الله يبارك. كولا اهضر معاك اهضر معاك باللهجة المصرية. الدوام تيسير الوقت لها تقبايل كمينيا يانا 100%. لوجي اهضري معاها بالمصرية كي تقتنع. كولا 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 فقع مزين. كولا retard أكثر من 5 دقائق. كولا الزايد اللي كوالا نايد كاتيلينا شغلي كوالا. حاضر اهدر بالمصرية تحبي أقول لك إيه عيني مهون فهم كان فقرني الداعي مهون وقزمي غاهي تغرق فيلين دانك ذي شو ثواب كان بثرق مضيد ذيا. لوجي كامل لوجي كولا كامل حياتها روطة 5 دقائق. هكذا تلت السعادة بألمانيا. ربنا يسعدها. لوجي دانكشو. استغفر الله. داكيشات وقسنا وقي نتزيه زيك ديال لاتيلي. سعادة واش كتبتي بالك تسبي فينا وحنا لا خبر justement ذا تلقي سنة قاهم كان يدرقما. شكرا جزيلا. صحتي بتقول لك شكرا جزيلا. ناد ناد bonne nuit. عطيار ثويا تورا. روتينات سعادة. مولتو مولتو جارتاسي وقز معاه دغا يقيد يحقر les messages هكوك السر. ناد ناد bonne nuit tu sais qui moi والله ما زريغ يقيد دينير إني دقيقة راه commentaire نما روطا بون بونا بونا نوتا وكي سيا غاسمي زي غادا شو سيا ولا سيا ديجا يكشم لو سمي سيا مي جامي وزي غادا شو. ناد بون نوي ما شيري. لوجي كاتي بون بون و بون مسفهمة في كاع كنت باسكو زي غاشو زدنا بون بون نوي فوالا. تهرديها نورمال ولا كيما كيما الباكيت. هذا امالي تشفير لا كلاص ني يبيني تقال نديا ونكني يا خسارة السق السق يسفر السقوخان الزو يا سيما ندي صافا استغفر الله. وكي كنت تضحكوا ما خاصك راتي ما تشطاسي مازال يكسى لقيت تبدا كلتي وانا قاري ديال ليسي حاول لا كريم. استغفر الله زينك الشيطان. نفعت سي ليسا في 12 نروح عندنا la crème normalement normalement نديا parce que ند la crème حاشا نكون ميت نخدم ابري وين ما يدي تما لكني la crème تيه ماشي تاع مشحا حتى la crème imagine ديك التيد دو فيري ديك التيد دو قجرت يزضيد لينا في زيزوا شفتك سيزا شوف لي في زيزوانيا تورا هنتمك ثايديس فيمي فيمينان ولا ماكس وقذ على السين لوجي bon عشان مؤنث bonne عشان مؤنث. قالت سعادة bon معليش. لوجي سعادة غلطت. اسميس الاسبانيولات تكات الإيطاليان غاش ثوين يكون دكات. je pense pas دغيض سعادة حروش. راني هنا انتي راكي retard. non فيمينينان. ايه oui ماشي غير كاتي كتبي فرنسي بالعربية بتضحكي ليه كولا. احكي غير وندا فاش تصاغ تصاغ في la crème ني تشيغ تشيغ la crème يتشور تيزيزوا يزضايا دوك دينا تيزيزوا. هذا فاش تصح محتوى لوجي لوجي كتبتها بعربية مكسرة. ند وغيد شحال ياكي الأخباري عربية تاع قبايلي بالعاصمة. هذا القضاء كنت ديه لوجي. أنا سعادة لوجي خبيرة اقتصاد. مازالت رئيسي وقت. سعادة لوجي خبيرة اقتصاد خريجة جامعة إسكندرية. عربية جميلة كاتي. استغفر الله والله كنت في ربي ربح كنقارن surtout فقيت زيزوا صيد شحال كنت نصيغ هكاكي ندنا داخلي ذاكي سيما justement فغا ديني changer سميس سميس بلوكيني ال compte فيسبوك voilà donc عاود ال compte وايس le même nom. لا فرنسية مع عربة ma chérie. كاتي بتهزر كولا وانا مبزرطة. لوجي تولي سفيرة في الجزائر، سفيرة في تيزي وزو. راهي تعلم لوجي بتتعلم قبائلي، تتعلم عربي، تتعلم نجيبوك سفيرة في تيزي وزو. والله انا غنثيا صح اقسم بالله live بوستاكيا استفكار بربح كنقارن كفتا والله العظيم كتسرو تولني وكاكيا شحال يبغى تصير هكاكيا surtout لوجه هانت بوديسي الوقت اثقال كتا ما صريت زري غارة مرة ذمنا مرة c'est bon تمنا غارة. لا سعادة سفيرة الجزائر في القاهرة. إيه أخذ دوك على الأهرامات، أخذ دوك اللي نحوس عندنا ما قالوا كل الممثلين المصريين المشهورين. ليلى علوي ليش بيتهزا لوجي؟ واش معنى كلمة مبزرطة؟ والله ما فهمها اختي جان كيف غير غتفهمها. كل اللي بتقوليه عسل. كاتي كاتي عسل، كاتي واحد اسم العسل. كولا صح خريجة أرجوكن كولا صح خريجة اسكندرية. والله اي بالك تروح تغاد ذي ما صارت وغاي قاع ثمورتي اسم باش يدينا تا ما صارت انت تستعرض ثارة تستعرض قبايل هذه ناس كشمطيش كاكاتي. لكن السعادة المصا تروح حراقي وتكميني ما صار هي تروح كيما كنت الجيفي. ند ها قيمة تقصر هذا شوية الحقيقة كنت كاتي كنت لوجي روتينة السعادة. OK عمري لوجي فهمتك. نسيت نعيط الصوت وكيلنا نقصر شي طاح الصوت خاطر توغ. نسيت نسيت لوجي. أنا نحب اللغات. سعادة تنوري بلدك. تنور بلدها الجزائر. ولا يهمك يا قلبي. روتينة السعادة gracias. سوف تويت الوقت تويت الوقت سكولا ثويا. أنا والله العظيم ما راح تمنع ما روزري غارة تلغش كي كيماني. القضاء تدي les commentaires ثلاثة يتسوسميا لوجي. شي تريسيت. لوجي لسكولا مش آمنة إنك مصرية علشان قلتيها كثير حاجات باللغات الأخرى. إيه justement parce que تهضري تقبيل تهضر تعرف c'est pour ça. والله مصرية donc بيس تقول لا صاربو donc ومن أحكم ناد أشو هيك. والله مصرية ما بحبش أحلف كتير. شرفتينا يا أختي لوج. خش ايه؟ زاكين قاعدة مالك يا يانيس؟ يانيس خش هكاك شافوا. مصرية عايشة في تيارت. زاكينا بيبي زاكينا بيبي خش هكاك تسكاك شافوا هكاك ستقرا كيف السمسم. voilà bravo. ناد ناد يمكن بتكون صح مصرية وتعرف كلام أجنبي. voilà زعما الساعة في هادي نظام حفظت les langues mais كاين شمتي الشك tellement حفظت 17 donc c'est pour ça يكشم الشك. عايشة في اسكندرية. الكلام الجزائري مش أجنبي صح عربي donc هي تفهمه donc et en plus المصريين مع الجزائريين يتفاهموا. كاتي non net, je suis sérieuse là mon ami c'est vrai égyptienne on joue pas là. روتين ساعة دارية. لوجي راجلك جزائري مصري donc عندي شرفت بمعرفتك يا لوجي. كاتي mais elle apprend un peu de langue tamazight algérois et marocain aussi. Voilà. Bon courage, bonne chance سميمة ألوجي. إن شاء الله إن شاء الله بهادي نظام يا روحية روحية. شوف غير مدينة ربنا يوفقك وتنا تسعد الله يبارك. والله ما شاء الله راه c'est un plaisir تحفظ les langues donc إيها نكوني كوني déjà تعرف ثاقي نغرات ديالك ويا قيا نهضر سديرا جارة انت في ماشي انت في les difficultés جارة اختك غاد نصنف اللي ما تهضر c'est pour ça يتكوروشا ماشي تا مسنوسين غارة ذي المخي ولا نكو شوف غير غاديني mais بصح ارواح ما هضر هكذا الغاشي toujours سقوقي وعارف. لوجي تكلمي خالص مصري لكي يأمنوك عمري. ذاين توا نومنيت تقول لد donc نومنيت حلفت خلاص. أنا بحب الجزائر والمغرب ومعظم أصدقائي من البلدان أكثر من أصدقائي من مصر. voilà c'est pour ça على كاديني c'est pour ça تحفظ تعلمتي لغات علشان أصدقائك من خارج مصر. voilà مثلي أنا بموت في اللغة المصرية وبعرف أتكلم مصري كويس. أنا غندية استرزق اش ديك ديك cuisine أكيلا actuelle. سمحي هاكولا راني نسمعك je suis malade. الشفا عينم ربي يجيب الشفا. معليش normal. المهم قيك ما هاد تسقى السطاق. المهم اللي راه تسمح صد وتتصاد شويه l'ambiance كي باسكاش كيت لوجي تشرفنا ناد ناد رزد ناد ناد. ايوه كاتي قليلا من هذه اللهجات. لوجي قوليهم بعض مناطق من مصر لكي يقتنعوا. أنا بعرف الإسكندرية، بعرف الصعيد، بعرف الغردقة normalement. هاي نسلاح كنسق مصرية ما تنزه على الفيلم. لوجي حاضر. الغردقة normalement وين؟ القاهرة، إسكندرية، بورسعيد normalement. حاضر. احنا تعلمنا المصري من خلال الافلام المصريه. اي وين تتصاط وين كني غير صغران وين كني يفكنا فقاع مساكن تو jamais تو المصريين. راح احكي لك على مصري على اسمي مصري غير صغران ندي يصغريون مصري والله تسوق يفكي يفقى. هي انا والله ما جاهيه علي لك ويطاكي عجيب غريب كيبقى jamais تو. بورسعيد voilà بتكلمي مصري ناد ناد. حلفت خل خلا خلاص خرجت زي العسل من فمك. donc puisque تقول لد تنامن كولا مع الوقت تولفي لوجي وتولفي اللغة المصرية. ني غندم ماشي تا نسين غير اللغة المصرية ولا ما تهضر كي ندي مخي فغي غحني تهضر mais ما دورنا كنسيسي ودفغ انا يدور يسي ودوك تقرا غحني تقرا معوج. voilà ذي المخي وقاذن. القاهرة، اسكندرية، بورسعيد، العريش، طابة، مطروح، الأقصر، الله، سويف، أسوان، قناة أبو سنبل، شلاتين، الغردقة، السويس، العبن، السخنة، حلايب، أبو رماد. ذاين منكم أمناك. شرف لينا ناد ناد. أنا متشرفة بيكم. أم والي يا لهوتي أسيما أم والي تعطيه قيك نكشم دي الساعة النفس donc مديني يا سيما ينم جا ما نذكر غير وذ لاكلي يمكن تصدق فضان تصدق فضان زكزاو هكا قست نسرسي لوجي لوجي قيار كيخت مصري ناد ناد وزري غا ما سمرا غا قفضان voilà تسمتوك قفضان زكزاون. الشرف لينا حبيبتي. لوجي برافو. الآن ممكن يقتنعوا. اقتنعنا خلاص يا حبيبتي. مرحبا بك في بلادك الثانية. voilà كامل يرحبوا بك يا لوجي. ام وعلي واش بك يا بت. ام وعلي، ام وعلي مشهوره، ما تهدريش عليها هكذاك. ام وعلي لو كان تدخلي القناه تاعها تنخلعي. ام وعلي هي الرئيس هنا. ياك يا ام وعلي انت الرئيس، انت الشيف. معقول كده ينقتنعوا يا كاتي؟ اقتنعنا يا لوجي خلاص. توت. وش استغفر الله يا ربي. لوجي فرحتيني، عرفتينا السعادة هنتركي تسي. لوجي فرحتيني ها لما شفت قائمة المدن. قاود قاود ديتي وزو. بلدي الأول الجزائر والمغرب ثوايا دارني سكشمطي الشك. ايوا بلدك الأول normalement ديني مصر، بلد الأم هو مصر. ومصر رحت أي منطقة فيهم مش أحس بالغربة أبدا. بصح ما لما تحبي كيفاش نقول زعما تفتح مصر اثنين، أي بلد ما تحسيش بالغربة، تحسي بلدك الثاني. surtout ما هي تكوني فيها à l'aise. voilà أخي تفهمي العربية، ما في à l'aise دينا تفهموا التقبيل. فتنة السعادة كويس. نهار كبير كاتي حبيبتي، أنا فرحتي. أم والي راه نحتصى. صدقناك يا اختي. هاني هنو منك مكا لوجي، لوجي قلبي كاتي انتي. ندنت c'est quoi l'histoire؟ هك هك فثن هك فثن وقفضان اقفضان دراك ليا كي bleu جا ما كنديكش ملوجي تسيي غاس خدمة قفضان تسيي غاس خدمة la clé دفي غالا. ومن بعد ثقار كاتي خدمة زدا قفضان bleu غي oui parce que tout le monde يسعى قفضان bleu، c'est pour ça مدانا كيما كنت ام والي غا قفضان la clé يقوم نقرا قفضان. كاتي اما لا عجبوك الحال بحضور حبيبتي لوجي. لوجي انسانه كويسه، منوره منوره ال live ولا الحفله كيما يقولوا، كي قامص تعرف. ثاني ميرتا تعزيز شغل فا ام والي نغد اين لا نغد بليك كيميني تقديم كل هي لا تاع اليوتيوب donc مديني غياسي ماينم. ند ند والله يبيع تكسر الخيق. c'est bien والله نكسر الخيق كنقارن bien يانا نميوسانوك يا ان شاء الله. شرف لي كاتي حبيبتي، احضر معاكم من زمان، بطلب منك احضر. نعرفها كاتي دينا، نعرفها ام وعلي لما بدأت خالص مع يماها الزولة ام وعلي. يماها امرأة طيبة. تشكرها ام وعلي داغنا. نقول شادينا لا تقلوا يهضر صافي حقك متقبيل غا قارو. ام والي ام والي تقديم ذي ال domaine كنقارن تفاق زيك ماشي من كنيا. donc اسيني bonne chance كنقارن bonne chance يعني خالتي سعدية ان شاء الله هذه يغزف يا مريس وتنتويا ذي les vidéos. voilà تقبيل ساقتي تكشف هذه ما صارت ام والي. نادي نادي والله هاي ها وقاو غزد داغن. شرف لي كاتي حبيبتي احضر ثمن وها لا لا نعرفها كنت غتقاض اعرفها ثاني وتعرفت ام والي لا نعرفها ام والي لما صافي تسمعت لا نعرفها هي الدنيا اعرفها. لما بدت خالص مع يمها الزول voilà. ام عليكم الساعة ونقيت وحدس يغاش تكشمد يماس خالتي ان شاء الله هذه يغزي في عمريس خالتي سعدية. تكشمد كودس تخدم الحوايج traditionnels نين زيك كل غرمان نين زيك ما شاء الله. دايرة تاسي تحفظها غرسن. donc سيني ان شاء الله هذه يغزي في عمري ما خالتي ان شاء الله. toujours راك من تسواي ونتوايو ذمي ما كنقرا ندير la chaîne نحكيمه. روتينات السعادة نهار ندير live دخلي يا لوجي. ها والله تكشم كاتي غنبداوي لوجي غنبداوي روتينات ام تجبدو كاميرا. طبعا سعادة حبيبتي، ميرسي حبيبتي. de rien de rien ma chérie. لوجي زمان كنت بقناتي ويراقبوني لكن الآن مسموح. ليه يراقبوك يا قلبي؟ فهم عاشي ميك متسانة كاتي. كاتي عندك قناة عم تقار سوبريميرت. اها actif اكتيفان يكون كيفاش كتبتها؟ كتبتها نجية وانت قريتيها اكتيفان. جالا مزاغش تقرا بدات تولي والدوارد. عندي صديقتي حنان كان أرجوك الدغر. عندي صديقتي حنان كانوا يراقبوها وحيدت القناة. كيفاش يراقبوها يا لوجي؟ انا جديدة في انا جديدة في اليوتيوب ما نعرف والو. وزري حمزة تنزا راني نصدم برك نصدم. وين جات جات وين جات كلات. سعادة كان عندي قناة justement c'est القناة مثقار سوبريميرت. Je vous laisse demain le travail matin de bonheur. انو شطاح شطاح كان خرصهم شط. ايه لوجي عندي جدي بصح مات هكا لوجي. يا يا يلا عشكي كنت بننتظرها كاتي تظهر هي من وهران. بننتظرها كاتي تظهر هي من وهران. شكون من وهران يا لوجي؟ وصفات ام والي ان شاء الله ان شاء الله ام والي ان شاء الله حكي ربنا يرحمه ويغفر له ان شاء الله. هاك راكي بديتي في حصة تحية لمن تحب. انت سلامي حالي لوجي حبيبتي ولكل الكسول وساعة الطيب. هكا نكون الكسولة معليش كسولة يا كاتي. والله وحدك يا كاتي والله. اوفني اوك بيساند الجار. وهران عندي اختي في مغرس وحي الجمال. نعم toujours نكورو طار زرا بلي كي متصاد ولت في وهران معنا. هيا كد لها لوجي. شكون من وهران؟ ثاني هي باش اخت روتينات السعادة هي من وهران. ميرسي كاتي سعادة ولوجي. بتحذف القناة وتعمل جديدة وتكلمني وبعد ما أفرح برجوعها تحذفها. voilà normalement كاديني هتجد القناة نم كني تصاد القناة نكتشم غورا ما نتقسع. نعم قلبي كاتي كولا يراقبوني لأني رئيسة الحساب. هكذا كولا كلتنا حنا مرحية. متاك متي بغي خضع اقسم بالله تصني ضربت السنة ادخل ما ثقلت تكسر قموشي توي مثلا سطني ناس ثقلت تفري يا قصني والله هاتشي. بعد ناد ناد وتزميرة كنت كارسي تصاصي القاعة خاطر كي كنت نخدم في خيدة سمي نقرا ديال الليسي دونك نتا تسمي بعد تجبد راسك قموشي وكني في فري ونسقا تنتفري تنتقجر انت تغيدي القاعة تفسخ سي تصا تفسخ، دايوغ هانا الساقي تجبدي تيرمض الحاجه وزمير غير تتوض. كاين سنياتي وتجبدها كان normal. على مين تتكلمي لوجي؟ صديقتي حنان، تعرفيهاش كاتي؟ عصابة تاع كولومبيا كاتي. عجبتني، تحية لمن تحب أدي. ما كتكشف أم علي الصوص كسية بخالتي، donc خاطر أم علي من العائلة تاعي، donc نعرف أمها مليح، donc هي مرت خالي، c'est pour ça راني نوجه التحية والسلام. voilà. bonne nuit ناد ناد bonne nuit. الويز الفرنسي ناد ناد راهي تعيش في فرنسا. ناد ناد هكذا قالت لي وحده، مت مت بالضحك. bonne nuit. لا عمري لوجي ما بيعرفهاش. à bientôt à bientôt. ناد ناد تصح سعادة. أنا شريرة؟ لا لا والله ما شريرة، قلبك حنين وراكي زهيتي الحالة، جبتي لي كامل العصابة تاعك في ال live تاعي، راهم اثنين تصميمين ال live. الله الله، والله ما رئيس العصابة، ما شاء الله عليك يا كاتي، كاتي دينا. اي اي bonne nuit، كيفاش يا قلبي؟ bonne nuit لوجي، اكتبي à bientôt. والله توني وسيط بصح. لا حاشا، انتي قلتي رئيسة العصابة. à bientôt انا مفقا لوجي المصرية. à bientôt في فيك ما في فيك ما كاتي مشي هدنا. انا غبية نوطر، انا غبية نوطر مالي هاي غير انا غبية نوطر مالي. هكذا وقيدية قاعد نحكي، قاعد نحكي كل خبيط نتاع ال lycée. كاتي سعادة، أنا عصابة تاع الحنانة. هاي والله والله العظيم ماشي رئيسة العصابة، انتيا رئيسة، انتيا رئيسة كيفاش نقولو القوات الخاصة. صدمتي كامل على ال live وجبتي كامل القوات تاعك. اقسم بالله اش كي كنت والله يظل سناغ كاتي ما شاء الله، يظل يا تغيظك يسقسنا شحال يسقي يمكن سناغ كاتي. انت ذاك روتينة السعادة، انت ماشي روتينة السعادة، سميت routine femme kabyle à Paris، روتينة السعادة ذا. والله العظيم ما شاء الله. هسه قلت انا دلوجي لوجي لوجي ثند ام واليا ثند ند ند، donc جبضتك وكذ الخيط جبضتك انا مرار دندوك كاتي. ما كاين الاكسون ثماني دي اسمها ايه لوجي؟ برافو، بفرح لما تكتبي كويس فرنسي. كاتي تاع حنانة. اي والله. طيب قولي لي الاكسيون اللي شكلها رقم 8 اسمها ايه؟ لان ويا وهي وكذا جديد. ما معنى الثماني لوجي؟ مسفهم يعني كنت انا ما بفهم في الالغاز. والله عجبتيني يا كاتي، اقسم بالله تقشيش ما شاء الله فحلة كاتي. ذات استقار كاتي اكيد لينا هناك استقر مثية. للاختصار لوجي نكتبو bonne nuit. اي والله غادي نسني تاعك ايام زمان والله اقسم بالله. والله هذو السن ما يمي jamais نتسوغه مزيان الكرافين ديال مخي والسن ال lycée توستونا jamais. ام والي اذا عجبتك ميرسي بزاف. ارواح طبيب. استغفر الله تقذفيك يا ام وعلي تبقى خذفيا خذفيتي وعليا ام وعلي خذفيتي وعيا تخمض ضلافع هاك نتصلصاي يلا تحرش دي الشغل سا la chaîne سبوي بيا با سوبريميت هذيك فوفلا مابي حيفا ام وعلي. ليس هذا ما أقصد، لكن قصدي العلامة فوق الحرف. بس فهمت زدكاتي تاني ام وعليا تنصف اللام عاوتاني تساعد كيف كيف. ام وعلي واخا حشمة ثوغيد فهم ها حشمة ثوغيض تبقى حشمة ثوغيض ثاني هي خمام ضلافع نكيب دي خمم لافيا باسكو تكشم في ديسنا تاع لايف ثمية يم في فوق تمثينا ام وعلي. بالشفا بالشفا على وليدك. ايه ميتوك مدي بوض الصوت اللي ما كان يسكحكح. ها والله هذا الغوري كتصدع يسكحكح يصالح فيها غير الدار سي بور سا تسكن غير الغوري. لوجي اي علامة حبي ما فهمت عليك. à bientôt. على الحرف O. إيه كني كتارو bientôt يا قد هي O entre les deux تينيا كني كتارو. سعادة bisous على جال كلمة فحلة. والله عارف فحلة وما شاء الله مريحة. فرحتينا زهيتينا الحالة اقسم بالله راكي fort. شرب لي tisane الصغير تاعك. هاي تس الدواينس هاي تسوق لي ça va ساكي غادي نبوغ طبيب مسكينة. سميتو تقرا la grippe ديوثنا تصبوش داير la classe كامل تهلك. c'est pour ça دينا سي لا كويتي دينطط. لوجي هي علامة 8 اسمها ايه بقى كاتي. ميرسي كاتي. طيب راح افهمك. اسمها علامة circonflexe يعني مثل علامة شابو. ايوا circonflexe. حفظت la conjugaison، حفظت la grammaire. donc تشيك تقسام تروح هو تروح porte chargeur مش كان كذا خصي راك تجاري قولي. donc انا غاتبضغ voilà. OK عمري تعرفي ليه بتكتب عشان كي تنطقي الحرف O لازم تضغطي عليه. voilà يضغط على O بحيث يكون قريب من شكرا. لا بحب لوجي علشان بتحب تتعلم كل شي بيان و الله ريحه. وصفات ام علي ولا رقاز يلا يلا معنا ماشي ذاك يلا هذا يتنزل على التيلي. ند ند مالي بيانتو سان فالونت سان فالونت على قبايل يديا عبوك التيشيرت كاتي لوجي تضخمي شويه يديا بوكي لفصيصي سبا تشكتشوكا. لوجي تضخمي شويه مزيك ما كنت لا كونجيغيزوني. ند ند اويت شوكولا فوالا الناس متشجع شكويا شكويا فرنسا الله الله تفسي كان هكا وحدس. اها مصري تاعكم عطيها سقلا اكل. في الحرف الانجليزي احيانا ينطق شوا خفيف اقل من حرف ا. اكيد ما فيش من غير شوكولا، المهم يكون الحب. نعم كليدي كبوكيت لبصي نسى شكويا يهندق. لوجي بتقول ناد ناد قريبا عيد الحب، ماذا بتهدي لي يا كاتي؟ أنا وحيدة. وحسن كاتي متزوجة ولا مازال؟ كل يوم كل يوم كاتي حبيبتي، فوالا كل يوم كاتي حبيبتي الكل. لا ناد أنا بحب كرشي ومن بعد قلبي يغني على الحب. لكن عارفة ما شاء الله توجور سارة شادينا. ارتقى ذاك اللي سخايا ولا في داوية وعلي هربت، خافت على وعلي تزوجو. ما تخافيش نجيبهولك. لوجي قلب كاتي تنيت وعيت وصفت ام علي ما هربش راني هنا. سعادة نص نص روتينات السعادة، ربي بيرزقك من حيث لا تعلمين، آمين يا رب العالمين. أموالي تعالي مش حتلاقي عروس أجمل ولا أطعم ولا ألذ من كاتي. ويا على غزل الغزل العفيف يمدفكا لوجي. أنا بعرف المصريين يحبوا يتغزلوا، يعرفوا الغزل. أم علي لهوي نطق القط ينط باين. سجل ساوزن عوك كاتي. والو يشتري ويا والي تفك من كاتي تهنية لما ما يدد والي. روتينات السعادة الشطة ناخذ حرام. ند قسوة ليلى زي قيس وليلى ثراء سعادة اقعدي ولا نزعف. هاي والله لوجي عمر وسلمى دانون ويا بس مسكنة عبلة وكذا عنطر. لوجي حبي ارواحي لقناتي كي ندير لايف كاتي شحال كنت تخدم ذا لايف حكي نايا يديك تمارا بدخم والله حلوة. سكر كاتي سكر. اسمعتي يما ما حكي يما ما اشكي تسوي الصوصية تشكت خالتي ما تهضر. لوجي كاين قلبي ما كانش الحب في الجزائر خاصة مع غلاء المعيشة غير مشاكل. إثويا سقما سقارن كيني الكطرز ديك شمسو بوكي لفصي نعاود نروح على الخياط الزويوس. وكيف عيد الحب يحنا نفع على الخياط الزويوس. هو عليه نجيب الصح نشرط عليك الصداق نتاعي وين راه. في فيلم أول اللصقة. لوجي ما كاين غلاء، كاين والله كاين. البيض، البيض ب25 دينار ما كاش غلاء. كل ما ندير recette بالبيض يقولولي البيض غالي. حرت واش نطيب، اقسم بالله راني نعجن برك، كساورن تاع كلش مهدم ضد كسا ماكينة غيا غياي مهدم ضد في ملايين غيايز كلش غياي. ربي يكون في العون ان شاء الله. لوجي قالت لك كولا انتم المصريين بتغزلوا كتير. هيا تشكني الدنيا. الغزل المدح يمدحوا كثير، donc كلامهم عسل كي يهدروا. non ما فهمتنيش يا لوجي، قلت لكم كلامكم عسل. بتغزلوا ماشي بتغزلوا الظلم بتنسجوا. non الغزل donc المدح تمدحوا كتير ودمكم خفيف زي العسل. كاتي عارفة اني ما بعرفش ارقص ولا اعرف اغني، انا بعرف ازغرد بس، ما اعرف ارقص، ما اعرف اغني، بعرف ازغرد. روتينات السعادة حشمتها خلاص. ايه تروحوا la voir الخاوة. سعادة أنا بحبك، احكي من بلاستيك دوك راني درت لك اعتراف بالحب قدام الوجه. روتينات السعادة ميرسي. كورا لوجي روبوت ما عندهاش احساس خالص. هي من الصبح راهي تغزل فيك، يتقاضى robot، robot ما عندوش احساس donc ما بيغزلش. كاتي نعرف قناتها، شكون قناة روتينات السعادة؟ قناة مين؟ لوجي انتي ثلاجة ليش كده ما تحبيني؟ لوجي مش ثلاجة، لوجي كمبيوتر بتعرف كلش، كلش. لوجي تعرف المصرية الجزائرية القبائلية المروكية، تعرف كل اللغات. كاتي الناس بجاية عايشين غاية. ندير كاتي jamais تسنايا بجاية juste pas car الانترنت donc زعما كولا بركاية ما قصرت ولا ثروة تضص ولا غير خلصة كاين ساعة كي ما تصاطس donc تخلصها قامي كوني تصنطس يتلو يطس donc تنصاي قصايا كنت ان شاء الله تفغ على الخير كنقارن. والله شحال ياكي كنقارنو كتفكر ربي الخير، شحال ياكي ودفي غير كتغصص كوي يعني حيفا غسي لي سطوف يكون زعما ماشي دايرة توين طلصان كولا سي لي سطوماينات تاهي تيرمو تيرمو شحال كنت صغيرة كاين سعادة ناس بجاية الصح غاية ربي يحفظك وانتي منين سعادة. هاديك هادي سكر ورقازي مفلم ثب سكرات سكرات ودي كرا قاعدة تاوي يعني راكم تعويض اللايف تجي قرا إيه ثروي كاتم تجي قرا فوفو تاعي. انفاسها تزهو شطح. اي والله يبوس ماشي كلاس. اها هاد السفارة كيف يقول هذه تصير بي. زيكني سمي سمي الا كان ال fixe وياش وياش كان les portables غا نادا كيما تسيبوي سي فرنسا كل نسى ال fixe تروح يبوس سويدة في وحدة كيا طوات هاي باش تديرونجي عاش خدمة ديبرونشي ال fixe ني با صال. المهم القصرة بعد الشهر توصلنا الفرح ان شاء الله. كتري دعاوي الخير لينا عندها عندنا الجفاف من هذه الجهة. بفك ربي الخير، بفك ربي إنك تتمنى إنك يبغاو لي ان شاء الله. لوجه ذنت تند ند ند اكني نغرا دي lycée je pense pas تسنات وغمون اكني نغرا دي lycée صافي زعما غادي نيض نغرا ياكني c'est première deuxième امي terminale نساعد ياكني الباك. بغيت تتزوج تروح فرنسا نكمل نقيمة كنيا تتزوج تروح فرنسا يمكن يزوج عند نقول عندي هو voilà c'est l'histoire. كاتي عند قصير كان والله سوا تقصير كان إيها تقصير فيها فرصة. النت راح اسفة قلت لك كولا انا وويزا كنا نجي بوحتى 4 سوايع مع القصر الهايلة ياكني غا معنوتي دار لايف يثقال مداوي وكلي اش كني يدنا غدينا ثاني غيدا مداوي غا والله روح هو وين الدنيا غا صوصي. d'accord voilà ني غنديك نغرا ديال lycée donc c'est pour ça تسميتها ياك قديما انت سعادة هي وحتى حنا نقصرو. même ويزا je pense سنيت ام والي كبيزين ويزا ام والي اش كتحمي غير شميت تاتيري د لا فاينس مي ميم كي تخدم j'adore حمية. معليش لو جي عارفة النت راحت بس انت دايما في قلبي. الغزل الغزل يا روحي. وي حمل اخت وي ويزا اش كت اش كتخدم فيها ما شاء الله. روتينات السعادة ثاني كما صار 14 فيفري غور ليكور الساقي ذا للنف هني مثلا سي ليكور كاتي حبيبتي. عندك تروح مسكي ياك يوثي داكور انا يتنزه. والله غمة صاحبتك دارت affaire راهي في tour Eiffel و انت قال قبلي هذا نجرجره، هذا نجرجره كان يقول يغزر نجرجر. معليش المكتوب كاتيا المكتوب، هي راهي تتنعم في فرنسا و انايا مقابل الخرفان والبقر. روتينات سعادة. سعادة لمن سعادة لمن القلوب ما كانش عندنا خيانة عينانية. ما فهمتش. سعادة لمن القلوب، ما كانش عندنا خيانة عينانية. والله تاع الصح. نهدي لك قلوب السعادة. لوجي تروح جاي مع لوجي، يا لوجي يا رجع يا لوجي. أما ما كان فيه حفظة ثما صريت تروح ذا لوجي. أم والي تروح، ندند تروح، لوجي تروح. ها روتينات سميس روتين فام كابيلا صغار خو. ها تاخذ تيركو هكاتي. هدينا خذايا مسوك وقيا نروح كان تواس قد كا زدي ذاك نقارن. كولانتي سالحي في الغنم في الأرزران. اي والله هو وجهني يهان. امشي تقارن الحياة البسيطة والجميلة والرائعة. عندها ثلاث لها المهمة لهنا كنقارن لهنا في الغناء. سعادة لو كان نشوفك لوجه اليوم تنتحر، اليوم انتحر. حتى لوجي نبعثوا لها القلوب. هذه نختها هي مثال كل واقعين نحبس كان داقية. أنا مي تقول يوث هتصبو مثيوث يوث هجان مثيوث يوث. شحال الساعة؟ تلحق 12. اي والله مازال شي طاح كان. اوكي صافي 2 heures كنوشع. ça va ça va نبغي والله العظيم ما حلفة راسو كل قاعدة يا d'habitude والله العظيم ما jamais dépassé هكا، ما dépassé 45 minutes كي يسد راه سكركر. mais ما شاء الله هاكو خو تقي بود الوقت اقسم بالله ما فاقه. أحلى الكل الحياة الجميلة. هتجي يسدهو إيماني واع سدها يغويو. راني نطمع في روحي، على بالي باتشي جميلة mais بصح راني نقنع في روحي جميلة. خليني نحلم يا كاتي. صح تلحق 12 نرقد. اي والله اندلاع الثورة في 12، في 12 كاع. donc الحبس في 12 47. لا لوجي راهي معايا دايما. كاين كاتي حبيبتي تنتو غايد لوجي يا روح قلبي يا لوجي. قلبي سعادة بحبك. خفي خفية من لوجي، خفية من لوجي. تنتو تد لوجي غتعوض الخفية. راهي جات لوجي راهي تسمع تمسك الدليل. انا فرحنا لوجي يا اخي يا اخي تفضي اموالي نحكي مني عندها ديرة تطفى عندها ديرة شكون طفى. لوجي شايفة اللغة العربية تطفي كيما عيناني. روتينات السعادة عشق الممنوع، اي والله عندها تطف. لوجي كولا تحلم بالحياة الجميلة. اي pourquoi pas ان شاء الله un jour تديسيني غادي المخ وشوي شوية مثل les nuages تديسيني هذوك دينا شوف غير ان شاء الله un jour هذيك الشمع شبه خير les nuages un jour كنتي تشفات اسمك تدني على الحياة الجميلة. وانا بحب كولا خفية من كاتي. كل واحد يحب الآخر خفية عن الآخر. كولا ستو تعجبك اسم الوجه. عجبتني المصرية، بتعلم مصر يا أختي. علشان لوجي بتعلمني أطيب الكشري، الكشري يا لوجي ياك. كلنا بنحب كولا، وأنا كمان بحبكوا قوي. سعادة وداعا للحب اللي بيناتنا ممنوع. c'est bon ديبارسي كيما سعادة من عينيا. الكوارع والكشري والخبز، الخبز المصري يا لوجي خدمت لي القناتين من الخبز المصري علشان بيغيرني. كي نشوفو في الافلام يعجبني قوي. لهنا كتيماجيني هي الكوينس غير تكوتيا. هاكل ادخلي يوما حياة الجميلة بالك فيها توريفيل. je pense pas خاطر ماشي la tour Eiffel اللي تيماجيني غادي المخ، la tour Eiffel غتجي تديباسي les nuages ني. الحاجة مشطوحنا على قيسيمي بصح هذا الحلم. اها كي تقولي نحبك مختفية على لوجي. اسكتي يا بنتي كولا المصرية هرديها خالص. dommage ضايقت السن كولا. المهم كنقان ال message وصل، الرسالة وصلت. مازال 10 دقائق هكاتي ويخلص المسلسل. وحنا ياكل les commentaires اليوم داروا في من عينيا. اسكت صافي داني تاع les commentaires voilà. لوجي قولي لهم انواع المأكولات علشان كولا بتحب تلقاه في الحياة. بحب ألقى الكشري والكوارع، أنا بحب الكوارع قوي بالخبز المصري. صغيرة كانت مصريين ما تزرسن سفران طبيعة بولي الإنسان ما حبو تدو يا عمري زيك مشطوحة ما تنزيها الفيلم مصر تدو يا عمري ماشي لخلك شلخلو يا زين. الناس كان يلوجي كم سنتا مصريت الناس كان ما يكناش لخندي صحويا زائد نافي لي فيلم كان غتكليخن. كتدينا سعادة، سعادة طس سعادة مازال مكانش طحن كوبيا زي ما 8 دقائق. يا لوجي وينك يا لوجي؟ كاتي عمري ليش زعلانة؟ استغفر الله. لوجي الليلة بتحلم بيك كولا وباسمك. جيبي لها قرعة كوكا كولا بتنسى كولا. كسكس كسرة مضروب بوزلوف شطيطحة، أثينا ثافا تما صارت كيما صناداي شطيطحة، ركبو مينا، كسرة الكسرة المطلوع بوزلوف شطيطحة، أها بحب الخبز المصري ونكل الفيد ذا الفارغة من الداخل ما هي دوما كان من الفرن البلدي. أبارد يروح ديريكت بنا يزنوزون الكشري ديال مرة يتقدوح ناع الكوارع. أخي ما تسبون ما تبديني ما نسيغ تسبون يا زراء جبد كان هاو كان هي مصريين هاو. هي زيادني يجري الله الله هنا جبدن تتسن ويتشيا مصاد ويتشيا عبوض ويتشيا يفاريوث. نكوني انت مقوي كالا تيلي كولا. لوجي بختك قول المأكولات المصرية. سنغفت سنغفت تصيصنا المأكولات المصرية. محشي باذنجان، محشي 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 سميت وين نظن يا بختك قول. سعادة بحبك بس لوجي مصرية بلاك تعود السوف هذه المصرية مش حلوة زي الجزائرية والمغربية. ايه لا لا المصرية حلوة حلوة بصح صعبة. عندكم لهجة ولا ماشي لهجة؟ لهجة لهجة حلوة قوي. لوجي بتقول لك هل صحيح مأكولات الشهية اللي بنشوفها فوق طاولة المسلسلات هل فعلا الذوق صار؟ خاصة الفراخ عندكم. سورتو الفراخ يا لوجيا هايمة. سنة لوجيا عندك كثر. رحتك كاتي عشان كيكون مد نقولها. تعرفي عندنا كولا يعني فيه كل حاجة حبيبتي، فيه اللي عندهم موائد صارخة فيه وفيه اللي أكلهم بسيط. إيه صح كيما عندنا بصح. نساعد وهذا طا مصري يا لوقي كامديني كي نشوفوهم في la télé ولا في التلفاز روحي ذاين. صح كاين تاع العائلات البسيطة mais كي يحطو طبلة تنخلع. ذاين ذاين فقط بلي سفنج سفوف كروكيا يعني كتوزو قار وتجبدها اما صار سي القرا ليستوماينو. لوجي راكي تهضري على بوزلوف مطلوع راكي جزائرية 100% ثويا الخية يمكن تزمعوك الزرماني وتقليفها فمصري المسفوف. شفتي كولا هما يرفدوا الفرخة وحنا يلقونا يسيلو اقسم بالله. سورتو ما كان مشطوحة ثواسنا فقاسن ثوه نتنزيه غاية مزي زيك كان كان غادا السبع مالي كهبرو شي غالا تيليا تنزيه هاد سوية كل فراخ تسوية لوجي مصرية تاع تايوان. فقتي لها يا روتينة السعادة. لوجي احكي على مأكولاتكم اللي بنشوفهم في الأفلام. إيه ما تكرم الصباح يا أنا يا ربي، هذا وين تقسولت، هذا وين تقسولت. هدعني الكشري، هدعني الفول، surtout الفول، هدعني الفول، هدانونا هدانونا الكيسراني نسن سميس سقارنا المطلوع كثقارة سميس نخفي دليني روحية أغرو منين سن. بعد رحنا للفطار، نكوني شطو فنجان قهوة الصباح سدالها غير تنفس. لوجي مصرية تاع تايوان، لوجي ها نخفيت لوجي خلاص باي. لوجي ليش بتكلمي على أكلات جزائرية؟ يتزنز ديما ناس. لوجي ما بتعرفش تمثل. أهم بعد هذيك شمغا لوجي، هذيك شمغا لي فيديو ناس هذويا هذويا كيف هضر لوجي.